واش كندا حيدت الفيزا على المغاربه؟ واللي بغى يهاجر لكندا غيلقى معلومات قيمه. سلام دريويتشي. دكتورة فيروز، كي دايره؟ مرحبا، لاباس صراحة عليك؟ الجولة كانت معك رائعة في الرواق ديال canadien ولا بالاحرى québécois. وكنت عجبك؟ فرحان بزاف انك حضرت التوقيع ديالك. غير هي استاذه، المغاربه les fans ديالي عندهم بعض الاسئلة اللي بغاو يسولوك على الديار الكنديه. مرحبا دريويتشي. مرحبا. OK، السؤال الاول لالا، الاسم والصفة ديالك. نعم لالا. Bon، معك فيروز فوزي، دكتوراه في سوسيولوجية الهجرة ومستشارة قانونية في الهجرة، وكندرس كذلك سوسيولوجيا. تبارك الله. وكاتبة. الله اكبر. كيف ما شفتي قبيلة، ياك عجبوك الكتوبة ديالي؟ رائع، داك الكتاب عندك رائع. مرحبا. يلا. شكرا، شكرا لكل شجيرة غطت رحيلي بالأرز وبالزهور، وكان تبكي أو تزغرد ما استطاع، أنا لي كما شاءت خطايا، حملت روحي فوق أيديكم يا درويتشي فراشات، وجسمي نرجسا فيكم وموتاي اندفاعا. رائع، الله اكبر. مرحبا. اللهم ارزقنا القناعه. الله، مرحبا. تبارك الله عليك، تبارك الله عليك. اجي بعدا. مرحبا. فين هو شرف؟ ماشي راه داير ليا المشاكل في الباب ديال لوطيل وما يحبسوه. واه. راه نسى ال badge. خلينا في الاسئلة دكتوره، ما ديريش ليا خاوية في امر، الله يخليك. والله الا انا حيت كيعجبني هاد الوقيته بالضبط، نشرب اتاي وناكل حليوه. واخا في كندا كندير دائما في هاد الوقيته 5 6 تنشرب كويس اتاي والقهوة معايا. تبارك الله عليك. ندوزو السؤال الموالي. مرحبا. واش كندا حيدت الفيزا على المغاربه؟ واش هادشي بصح ولا غير اخبار زائفه؟ هي فعلا هذا خبر صار لمجموعة من المغاربة اللي عندهم تاشيرة déjà خايدينها قل من 10 سنوات. الميريكان فكيتسمى ال AVE، بمعنى كيدخلوا ب titre de voyage visa، تيدخلوا به لكندا بدون اي مشكله، وثمن الاستمارة اللي تيعمروا حوالي 75 درهم en ligne، كيعمروها وتيدفعوا الثمن ديالها. وهذا الشيء كيوطد لنا العلاقة الدبلوماسية مع بلادنا العزيزه، وطننا الحبيب، ومع الديار الكندية اللي دائما هي تستقبل الاخر بكل حفاوه واريحيه. بغيت نسولك واحد السؤال دكتوره. مرحبا. الشعار ديالنا. ما هو؟ ديال المغاربه. شنو هو؟ عاش الملك. ولا عليك. ندوزو السؤال الموالي، ولكن واحد اللعيبة دكتورة فيروز. مرحبا. اللي ضراني في راسي. شنو هي؟ قال لك الفيزا ولات ب 70 درهم ديال كندا. كما قلت لك، هي الاستمارة اللي كتملأها بالنسبة لطلب الفيزا اللي هي بهذا المبلغ الرمزي، ماشي كبير. والاستماره هي الوريقه؟ هي الوريقه اللي كتكون en ligne، تسمى formulaire en ligne. والناس راه جايبه الريح بالمقلوب، كيسحبوا الفيزا دايرة 70 درهم. وهي تشوف كاين شروط، دائما كاين شروط، فمن بين الشروط خاص تكون عندك déjà فيزا الامريكان او لكندا خايدها قل من 10 سنوات. هكا. هكذا. يعني هاد الفيزا ما كتعطاش لاي واحد؟ ما كتعطاش لاي واحد، sinon كلشي غيقدر يبغي يجرب يغامر او لا يغير le contexte ديالو. وسمعوها واصحاب 70 درهم. ندوزو السؤال الموالي. مرحبا. سمحي لي راه عيقت عليك. بالعكس، انا فرحانة معك دريويتش. واو، هادشي كيفرح والله. الحمد لله. السؤال الموالي. الله يحفظك، يلا. دكتورة فيروز. مرحبا. سميك في كندا شحال؟ شحال هادي 2007 كان 11 دولار للساعة. 11 دولار نهار؟ للساعة. واو. ودابا ولا 13 دولار للساعة. للساعة 13 دولار؟ نعم. يعني شحال كتجي النهار؟ على حسب شحال من ساعة تشتغل في النهار، والناس أغلبية كاين اللي كيشتغل حوالي 25 ساعة في السيمانة، أو 30 ساعة، أو 40 ساعة في السيمانة. وهاد السميك هذا. نعم. إلا جمعنا هاد السوايع كاملين. كيعطينا مبلغ محترم. مثلا؟ على حسب، 2000 دولار في 2 semaines. ويلي على 2000 دولار في 2 semaines؟ على حسب كل واحد كيفاش كيشتغل. 2 سيمانات كتصور 2 مليون. كاين اللي كيشتغل كنسماو à temps plein، بمعنى عاودي عاودي، اش قلتي؟ à temps plein. à temps plein. Voilà. كيشتغل 40 ساعة وما اكثر، وكاين اللي كيشتغل à temps partiel، بمعنى partiel؟ السويعات، ماشي toute la journée، ماشي النهار كامل. لا لا فيروز. نعم. قربي قربي نقول لك. انا معك. الله يخليك، عربي معايا، معنا. الصواب. مرحبا، وكذلك الجمهور ديالك انا كيهمني انني نوصل لهم المعلومة كما هي. لا انا راه بحالي بحال الجمهور ديالي، كلنا معربين. مرحبا سيدي، مرحبا دريويتشي. نعاود لك النقطة اللي بغيتي هذا. donc هي كيشتغلوا بشكل دائم ساعات كثيرة، كتراوح ما بين 30 ساعة، 35 ساعة ل 40 ساعة او ما اكثر. نعطيك مثال، الممرضات اللي كيشتغلوا كممرضه في هذوك الفرمليات كيكون سوايع كثار. واو، بطبيعة الحال. اولا مثلا عاملين وسطاء كيشتغلوا كذلك ساعات كثيرة باش يقدروا يخلصوا الكرا ديالهم، الضو، الماء راه ما كنخلصوش. واو، فابور فابور. اسمع، الضو، الماء. الماء ما كنخلصوش. و voilà، وكيخلصوا المسائل اللي هذا الحقوق ديالهم، كاين واجبات وكاين حقوق كما كتعرف. قولي لي. نعم. النقطة الوحيدة اللي ضاراني في راسي، وبزاف النقط انت ضارينك في راسك. ماشي انا، حتى المشاهدين الحباب ديالي ضارينهم في راسهم وبغاو يعرفوا هذا الشيء. مرحبا. التمريض حقيقة فابور. ويلي، فابور. الله أكبر. خاص تكون عندك غير واحد la carte assurance maladie. assurance maladie، ضمان التمريض. لكل مواطن عنده الحق انه يمشي للسبيطار، ياخذ الدواء، يدير عمليات، اللي بغات تولد، كل شيء فابور. ايه، وبحالنا بحالكم. ربما عندكم ديك la carte وحنا عندنا الراميد. الحمد لله، المغرب حتى هو الحمد لله في لا تقدم. غادي المغرب، شعل المغرب والله. لا لا، الحمد لله، وحنا فرحانين كجاليه. ندوزو السؤال الموالي. درويتشي. لا والله الا شوفي، والله الا اسئلة. انا مخاصمة معاك. لا لا لا، شوفي، بغيت نبوسك انا هنايا. لا ويلي، حشومه، راه حنا en live. قولي لي. نعم. كندا مالها؟ واش كتقبل غير الناس اللي قارين؟ شوف، كتقبل الناس اللي عندهم شهادات. عندهم شهادات وعندهم وليدات. هكا. وخاصنا نعرفوا قد ما عندك هاد الوليدات والشهادات والسن ديالك يكون jeune، شاب. هي jeune مصبوغ في هي شابه مصبوغ بالحمر. عفريته دكتوره، والله الا عفريته. واهم حاجة تكون فيروز، والله الا عندك حس كوميدي بالله. وانا نخدم معاك لا بغيتي، ماشي مشكل. قريتي بزاف دكتوره. الحمد لله. فقت ليك وليدي. الله يحفظك. قلت لك donc كيكونوا هاد النقط او هاد العوامل اللي كتساعد اي واحد يمشي يهاجر لكندا، لان هي كتبقى هجره منتقات. كيفاش هجره منتقات؟ ما فهمتش. Choisie، l'immigration choisie. انا غنصدمك وغنقول لك l'immigration choisie. واو. عاودها بالفرنسيه. Immigration choisie. Voilà، هي الهجرة المنتقات، بمعنى كنختاروا، ربما هو كيقولوا هجرة الأدمغة. قول لي حقا، مزيان ملي جبتي هذه النقطة ديال هجرة الأدمغة. دابا هاد هجرة الأدمغة علاش سموها هجرة الأدمغة؟ واش اللي راسو كبير يمشي لكندا ولا شنو؟ لا، ماشي اللي راسو، اللي راسو واسع. هاكا، عنده bagage. عنده bagage، هزو في دماغه. تبارك الله. ماشي أجوف فارغ هواء. كيفاش كيقولوا ديك السنابل تنحني فوق التقوع، ما عرفتش. ملء السنابل تنحني تواضعا والفارغات عند رؤوسهن شوامخ. وهاد الناس اللي كيمشيو بواحد افكار كثيره، مشاريع، بغاو ينميو داك البلاد اللي غيمشيو ليها، وكذلك ينقلوا التجربة في البلد الام ديالهم، الوطن الحبيب ديالهم اللي هو المغرب. دكتورة، الا كنقولها الشرف كنقول الشي انت، والله الا عسل بوله خاويه. ساعة هو كيقول لك لا، انا راه دماغي عامر. لا اكيد عمر بك دريويتش. نعم. انت اللي كتعمروا ليه. ايوا راه c'est le patron، انا شو دابا مخلي خدمتي وغادي نجي ندير معاك l'interview. ايوا شكرا، كنشكرك على التواضع ديالكم. الله يحفظك. انا ندوزو السؤال الموالي. مرحبا. دكتور، هذا السؤال غيزيرك شوية ولكن حلي معايا عقلك. مرحبا. علاش الناس عندكم في كندا كيفركلوا؟ كيفركلوا؟ كيفركلوا. كيفاش زعما؟ ما فهمتيش كيفركلوا؟ نعم. كيهربوا، كيطير لهم فريخ. لا هما تبارك الله غاديين بالدماغ ديالهم الكبير ويفركل، ولكن لا ما فهمتينيش، كيدخلوا في ازمة نفسية. علاش؟ هي شوف، الازمات النفسية كيدخلوا فيها لا اللي لهيه ولا اللي هنا، هي مسالة انسانيه، ولكن حقيقة كاين واحد العامل صعيب شوية وهو البرد مثلا. لا زعما هي مسالة انسانيه، ممكن الانسان يتفركل هنا ولا لهيه، ولكن سمعت بان هادشي راجع ديك البرد اللي عندكم والثلج كيبقى 6 شهور. وهي ماشي سهله. وتخيل معايا درويتشي، غادي الخدمة ديالك في الصباح كتلقى بحال برد من الثلاجه، وكتلقى الطوموبيل ال verglas طايح وكخصك تحيدو عاد démarrer. وتخيل معايا الماء ديال اللي غادي تحيد به الثلج ما بقاش. كيفاش غدير؟ غتكرطو. ودابا حتى العيالات كيديروا هادشي. كنديرو كلنا البالا. كنا كنحيدو الثلج من الرويضه، من تحت الرويضه باش ك démarrer. بعد ما كتبقى تدور في الخوا فاش يكونوا العواصف الثلجيه اللي كيكون vraiment كتوصل كتغطي الطوموبيل كامله. ولكن الجميل في الامر وهي البلدية دائما كتقوم بالدور ديالها. الثلج كيطيح وكتشوفهم كيحيدوا داك الثلج باش ما يتراكمش، وكيديروا الملحه وداك هذا باش ما نزلقوش فاش يكون ال verglas. هادو البلديه تيشتغلوا بشكل وميزانيه كبيرة اللي vraiment كتحط في هاد المساله. بحالكم حتى حنا كتخرج لينا الميزانيه. لا نتوما ما عندكمش الثلج. لا البلدية عندنا حتى حنا دايرة خدمتها وكتخرج لهم الميزانية والامور عندنا بخير. ايوا الحمد لله، هادشي كيطمني. مرحبا. الكتاب ديالك oui خدالك ديال الوقت باش كتبتيه هاد الكتاب هذاك؟ انا كنتمنى ان الجمهور ديال دريويتشي مرحبا ياخذوه، غيستافد منه. هو بالفرنسيه، من ان شاء الله غتكون الترجمة باللغة العربيه. واش هو مختص في الهجرة ياك؟ فعلا في الهجرة العربية ال méditerranéenne، entre fiction réel، بمعنى ما بين الخيال والواقع. فيه كنهضر على كيفاش فعلا شنو هما المشاكل، شنو هما العراقيل المادية اللغوية الاجتماعية اللي كتواجه المغاربة وكيفاش كيتجاوزوها. Donc وكاين كذلك كنعالج الشخصية في الرواية المهاجره. واو تبارك الله عليك. الله يحفظك ليا. وخدا شحال خدا ليا الوقت؟ 5 سنوات. وهذا الكتاب هذا موجود في جميع المكتبات في المغرب؟ في جميع المكتبات، les librairies، مع Croisée des chemins، مفترق الطرق. شنو هي librairie؟ زبده؟ لا librairie oui والله الا فكرتيني. لا هادو مكتبات فيهم كتيبات كيتباعوا. Donc غتلقى هاد الكتاب وها هو ديال فيروز فوزي. الدكتورة فيروز فوزي بالثمن ديالو 115 درهم. واو رخيص، اللي ما باش يقرا واللي بغى يهاجر لكندا غيلقى معلومات قيمة ان شاء الله. اللهم بارك، اللهم بارك. دكتورة فيروز مشكورة على هذا اللقاء. حتى انت مشكور، واخا ما كليتيش الحليوه. احسنكم كنت مع شرف غنبقى مبرزه فعلا، ما غيخلينيش نسول هاد الاسئلة هادي. الحمد لله، تبارك الله عليك. الحمد لله، فرصة سعيدة. كنسلم على جمهور دريويتشي. كتسلم عليكم فيروز وكنقول لكم انايا تسناو الجديد قادم. هاتكي دريويتشي في المعرض الكتابي يا وليدي كوبي.